هاد حول ولا قوة الا بالله العظيم. هذاك كاس العالم صراحة ما خصوش يتنظم، راه غنديروا شي مشكلة مع شي براني، راه عندنا المسطين، راه عندنا الهبل، راه كاس العالم خصو يتنظم. عندكم تنظموا، راه خص العقلية تنقى، راه بنادم خصو يمشي يتحضر بعدا. كاس العالم ولا كاس اتاي، كاس العالم شنو كاس العالم ولا الروينه الكحله، واحد باقي وكتشوف فيه زعما تقول هذا. هنا نبات هذا كمش صافي، راه قلنا صافي، راه هذا سالة في الحياة وغيكون هو بعقله. طلع حتى هو، طلع هو تا مشكلة صح. بغينا شي ولد الناس معقول هاد السيدة يكون من 36 عام الفوق. انا ملي كتكتب مهتم ولا intéressé ولا داك الباكور، خاصك تكون مهتم فعلا، ماشي تقول لي انا مهتم وطلع تقول لي باغي نوريك كيفاش نشرمل الصدر ديال الدجاج. لا، ليه يشرمل والديه؟ يلا نشوفوا شي اللي مهتم بهاد السيدة. بغينا شي اخ من 36 عام الفوق. طلع اخويا. السلام عليكم. كاميرا اخويا. مرحبا. شحال في عمرك؟ زايد في 90 35. كاميرا ديالك. السلام عليكم. السلام. فين ساكن اخويا؟ ساكن في باري. باري. اشنو سماك الله؟ مهدي. مهدي فايت مزوج؟ لا، ما عمرني تزوجت. بلاتي اخويا نقلب على واحد الكتاب مساخط، هاد مساخط والدين هادو ما عاد فين لحتو. لاش راه يتلفوا لك القبلة ديال الكعبة فين جات. كنشوف. اسماك الله قلتي؟ مهدي. المهدي. المهدي. مرحبا اخويا المهدي. بارك الله فيك. شحال في عمرك؟ 35. 35 عام. ما عمرك كنتي تزوجتي؟ لا، ما عمرني تزوجت. خدام بعدا، امور ميسرة، كاين الدار، كاين المسائل، كاين الاوراق. الحمد لله. وهاد السيدة راه كاينه في المغرب وعندها بنيه في راسك. ماشي مشكل. هضر معايا، يلاه هضر معاها، قول لها شنو شروطك وهي شنو شروطها. المهم تفاهموا هنا. انا راه هنا، راه اللي غلط غنقرقب ليه راسو. انا راه هنا. الله فيك، الله يحفظك. تفضل. السلام عليكم اختي، ça va لاباس؟ رمضان كريم. الله يبارك فيك، الله يحفظك. كتسكني في مراكش قلتي ياك؟ مراكش أخويا. بارك الله فيك. عندك الوالدين ديالك ساكنة معاهم؟ آه. شحال المدة باش طلقتي؟ غادا في 3 سنين دابا. 3 سنين، d'accord. OK، شنو هو الشروط ديالك؟ انا عندي الشروط ديالي خويا غير سمحي لي، قولي الشروط ديالك كاملة باش انا نقول الشروط ديالي، وان شاء الله الا تفاهمنا ما كاينش مشكل. مرحبا. بارك الله فيك. الشروط ديالي غير ما تكونش مبلي. بليه ما كايناش الحمد لله، كاين غير l'entraînement. Voilà. ما تكونش مبلي، تكون انسان مسؤول، يعني خدام قادر على المسؤولية، صافي مستقر. وبنتي انا ما نقدرش نفارقها، بنتي صغيرة يلاه عندها 5. اييه مرحبا. صافي هذا ما كان. الشرط الاول اللي عندي انا الفقيه، راه عندي شروط غادي نقولهم، ما كاينش مشكل. قولهم، قول، تفضل، تكون غير الاحترام الحياة. بارك الله فيك. لا، اول شرط تكون الزيف ان شاء الله، الزيف ضروري. يكون الحجاب. شنو مشكل؟ Voilà الحجاب. يعني غتكون واحد المدة قصيرة مع تسكني مع الدار، يعني مده قصيرة ماشي بزاف، le temps اللي نستقر انا في المغرب. انت غترجع للمغرب؟ Oui غادي نستقر في المغرب. انت منين في المغرب؟ انا من كازا. نعم؟ من كازا. كازا. مزيان، تشرفين. شحال هاد المدة؟ ما تعداش عام. عام؟ لا بزاف. Même pas 6 mois، 6 mois هكاك، 6 شهور، لا ما كاملاش. ما كنسمعوكش اخويا مزيان، هز التليفون ديالك. المدة ما كتعداش، يعني ما تعداش عام، يعني 6 mois، 6 شهور هكاك، mais الدار كبيرة. الدار فيها العائلة ولا غير والديك ولا؟ اه، فيها غير والديا، ما كاينش خواتاتي مزوجين، كلشي مزوج. ولكن الدار صراحه، هاد الفكرة ديال انني نستقر مع الدار ما كانت ماشي déjà دائما، يعني عندي مستقرة معاهم وكانوا مشاكل، فهذا يعني علاش قلت انا مستقر، يعني مستقر بوحدو. لا، انا مستقر بوحدي، mais غير le temps اللي نرجع للمغرب، يعني كان غادي نتفاهموا، تقدر تكون، تقدر ما تكونش. يعني قلت لك، يعني انا عطيتك العام، اكثر حاجة هي عام، تقدر تكون 6 mois، تقدر نسولك، في المغرب ملي ترجع شنو غدير؟ ان شاء الله عندي projet. projet شنو هو؟ Restauration ان شاء الله. قاري شي د restauration؟ Ouais، كندير هادشي ديال la restauration، ouais، pizza، les sandwichs. مزيان، غترجع من فرنسا دير الساندويتش في المغرب؟ Ouais. مزيان. ان شاء الله غيكون فيها كلشي، يعني غتكون restaurant كبيرة بالاسم، بكلشي. لا، الشرط الاخر اللي عندي غيكون شوية متغير، شوفوا واش تقبلي عليه ولا ما تقبليش. هو الفقيه، انا باغي ندير تعدد. باغي دير؟ انت تعدد. صلقوط، انت صلقوط، غتهضر انت عا صلقوط شي. انا عرفتك صلقوط مني قلتي لي غنهبط من فرنسا وغادي نجلس نستقر في المغرب. انت عا صلقوط، جلسي مع والديا، انت عا صلقوط، فهمتي؟ التعدد انت بالك الدين فيها التعدد شي هاد الوقت. باين. شي هاد الوقت بعدا كاع اللي يقول لك التعدد راه ما عنده علاقة بالتعدد ولا يعرف بالتعدد. التعدد جابك شي تعدد، تا دير السنسله هنا وراسك صايط فيه الدماغ، ريح صايط فيه الريح، تعدد. قلنا. اجي ودير التعدد، تا التعدد خصك تكون باينة فيك بعدا. تعدد تعدد، تا قديتي تا على وحده وحده وبديتي كترعد، نسيتي مع والديك، جلسي مع هذا، خصني تنستقر، تندير restauration، pizza، sandwich، تا شاد الشلاضه وشاد الحريره وشاد، تا ما شاد تا قود. تا سير اختي، تحياتي لك اختي العزيزه، تبارك الله عليك. وراه دخلوا عندك 1200 واحد، شوفي الميساجات وراك filtré. شتي دابا واحد التجربة هنا في ال live، المشكل اللي كنلقى، حيت انا اي انسانه كتطلع معايا هنا كنعتبرها بحال اختي وكثر، فبالتالي ماشي اي ولد الكلاب غادي نقول لك ها، فهمتي؟ ولا ولد القجعومه. خاص نلقاو ولد الناس، حيت هنا القجاحم وداك ديال القجاحم ديال الدواور كتار هنا، والحجر ديما خص تكوني هازه في يدك، فلقي اللي بان لك فلقيه، ولا بان لك شي ولد الناس ديك الساعة تهضري معاه، فهمتي؟ القجاحم والمكابيت كتار، خصوصا في هذا الوقت هذا الكبت كتر في بنادم والقجاحم كتروا، فالانسان خصو يعرف يفلتري ولد الناس من بنت الناس. هذا هو اللي كاين اختي. داكشي اللي كان سي. الله يسر لك الامور اختي، الله يسر لك. شكرا، بارك الله فيك، عايشة. يا رب، تحياتي لك، تحياتي. فعلا فعلا بنادم مكبوت كتر، بنادم كيفكر غير في الله يستر. تعدد التعدد، اجي ودير التعدد. التعدد خصها تكون تبان على مولاها بعدا. تعدد، تدير سلسلة تخالط ليا مع الشيخه الحامونيه عاد تقول لي انا التعدد. تعدد قد عليه تعدد، يكون سيدي ومولاي وندير نعطيك حتى اربعه، نزوج لك اربعه، ماشي غير جوج، اربعه، اربعة في دقه. كون عا سيدي ومولاي. دابا عا وحده وما مهلينش فيها، ها وحده دابا وكيخليها ويمشي للقهوة وتبقى مسكينه تركلها بوحدها في الدار، ها من بيت لبيت، من دار لدار، وهات بوحدها، ها بابا بابا، ولا تولات بحال الهبيله ما عرفت ما دير، وفي الاخر كيمشيو يطلقوا. وانتم كتشوفوا اليوم في المجتمع نسبه الطلاق شحال كثرات، عاد واحد يقول لك بغيت ندير التعدد. سير يا بل ملقوط لي كذلك تعدد، تعرف التعدد تعرف ليه. بغينا شي انسان مهتم او مهتمة. تعدد، اجي ودير التعدد، الله يعطيك المسخ.